أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب وكان ذلك على الله يسيرا. ومن يقنت لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطغى
فيطمع الذي في قلبه مرض وقلنا قولا معروفا يا نساء النبي من يأتي منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. وكان ذلك على الله يسيرا. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا يا نساء النبي يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه
وقلنا قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. नारे तकबीर। आखिर तक हाथ उठा के जज्बात की कदर करे। नारे तकबीर। अज़मत कुरान, तिलावत कुरान। नारे तकबीर। يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت أحسنت. فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض. الله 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 ما شاء الله ما شاء الله. وقلن قولا معروفا وقلنا قولا معروفا وقرنا في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. नारे तकबीर। अज़मत कुरान, तिलावत कुरान। माशाअल्लाह। إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
من آيات الله والحكمة. الله الله الله، ما شاء الله ما شاء الله. إن الله كان لطيفا خبيرا. الله الله الله، ما شاء الله. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات. ما شاء الله ما شاء الله. والخاشعين والخاشعات إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الله ما شاء الله ما شاء الله. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والصادقين والصادقات. ما شاء الله. नारे तकबीर, अपने हाथों को फिजा में बुलंद करके नारे तकबीर। अजमत कुरान, तिलावत कुरान, फजीलत शेख सामे अशहाद। माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह. والصادقين والصادقات
والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والذاكرين ما شاء الله नारे तकबीर अजमत कुरान तिलावत कुरान नारे तकबीर والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر
والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ما شاء الله ما شاء الله إذا جاء نصر الله والفتح إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. नारे तकबीर अजमत कुरान फजीलत शेख सामे अशहाद नारे तकबीर بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون
فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. ما شاء الله ما شاء الله أحسن ما شاء الله ما شاء الله. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. हजरात मोहतरम, जिनका दिल ठंडा हुआ है वो सुभान अल्लाह कहें।